يا الله، السلام عليكم متابعين قناة مصطفى قاسم مربي الحيوانات. اليوم وصلتنا وجبة مال rainbow sky. الطيور مثل ما جاي تشوفوها قدامكم كلها صحتها خير من الله، والطيور كلها تبزير عراقي وكلهن بيهن حلقات مثل ما جاي تشوفون. سعرهن كلش مناسب، سعر الزوج 35,000. مكان بغداد الحسينية. رقمي راح اخليكم اياه بالوصف وباول تعليق اللي يريد يشتري. وذني الطيور قدامكم، باعوا الاشكال مالتها، طيور كلها نظيفة ومحلقة وبشرط تبزير عراقي، يعني يتحمل الاجواء الحارة، متعود على الاجواء العراقية. مثل ما جاي تشوفون ذني قبالكم طيور كلهن حلوات ومرتبات مثل ما جاي تشوفون، صحتهن خير من الله، ما بيهن واحد مغوش لو شي. ذني الطيور قدامكم هسه حاطة لين القفص صغير، كلها صايرات بنفس المكان. وتحياتي لكم.